بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى كن برنوتا كينيا تابع تجيد البرهان في تجويد كجدو تنرى جرة ما تدري واهي صفات كبير كان جرو صفاته ولي فالا قبو كان فالا قبني أكما دبسني دبرسنتي. Sifaatni kun ammas bakka lamatti gurguddoo lamatti qooduu dandeenya. Sifaatni kun bakka gurguddoo lamatti ammas qooduu dandeenya lammaffaa qoodaa lammaffaa. Inninis sifti kun akkaataa yookaan amala sifee qubeen tokko ittiin bahu jechuudha sifa gaafa jennu. Kanaafuu qubee kana bakka gurguddaa lamatti yoo baasne ضعيفaa fi yookaan qubee osoo hin taane sifa jechuudha. Sifa ضعيفaa fi sifa qawiyyaatti adda baasnee ilaaluu deemna jechuudha. Sifti kun kamtu jabaadhaa kamtu laafaadhaa isa jedhuu ilaaluuf. Egaa sanirraa تقسيم الصفات إلى قوية وضعيفة. هوني ما تدرين كين يكون قودا صفاتواني إلى قوية وضعيفة. جرى صفة جبادة في وضعيفة صفة لافات. الصفات صفان تنقسم نقودمت إلى قسمين وقودا لمت قودا. صفاتواني تنقسم نقودمت إلى قسمين بك قودا لمت. قوية وضعيفة. جبدو في لافتت أدبا همتي قودا. فالصفات القوية صفت الجبا جنو 12 صفة 12 صفة كل ألم، وهي اسين الجهر والشدة والاستعلاء والإطباق والإسمات والصفير والقلقلة والانحراف والتكرير والتفشي والاستطالة والغنة غنى أجج جرى كنا كل لما سفت قويا سفت جبان صفة كل لما كانت جبان وأقواها جبانس ولر جبا قبام تيري إيه جبان لما والكت أنتو تقوم تمو واتك شو ولر جبا تا كناف وأقواها جده كل لما كان الرجبان سيدا القلقلة قلقلة فالشدة أجمع شدة فالجهر أقسم جهري فالإطباق قسم إطباق فالاستعلاء استعلاء استعلاء أجج والاستعلاء استعلاء. إجا فالباقي كان هفن مو ترتيب وترتيب سنين اتديما مجج على سنين جج القلاف شداف جهري في إطباق الاستعلاني جرى كنرى جبا أجج. والصفات الضعيفة صفت ضعيفان مو هي الهمس والرخاوة. همسي رخاوة والاستفال استفالة والانفتاح والإزلاق والزلاقة واللين والخفاء جرى كان جج. أما والخفاء جدي فيده خفاء جدي فيده خفاء كان برني تري برني تري يا قريبا سير لكوسة تكون مي البوتي وهي صفة لكوسة تكون غرغريتي سرارة كان جرت سيفيد خفاء صفة خفاء كجن كوني وهي صفة لأربعة أحرف
صفة أخطاء يسجلنوف إني صفة لأربعة أحرف قبي أفريف حروف المد الثلاثة قبي مدي سديني في والهاء هاي حروف المد الثلاثة والهاء قبي مدي سديني في هائي صفة خفاء كجن الاجتماع وهو لقب صفات الضعيف صفات الضعف فيها سفت لافنا لا إسي كيست وهو لقب في خفاء جدأما صفة خفاء جدأما أجج آية كان وأما التوسط أما توسطني فلا توصف بضعف ولا قوة توسطني يوكا بينيان فلا توصف يوصف بضعف لا فينا في ولا قوة جبنا الله وصف مجج جرى سهنجر جج سبت التوسط يوكا بينيان قاعدة جد سيرة جد قاعدة كاجنو بؤورة يوكا هو فبتشيس إسجد إذا أردت ويتفيت جد استخراج صفات أي حرف بافتو صفاتوان أي حرف قبي فديو قبما فديفو صفتك صفة إسا باسو دافو غافا فيتي أكينياف قبي توكو صفة جيمين كن فكينيا فرانو جيم صفة ميغا قبا يوكا هان صفة ميغا قبا إسا جدو بيكو داف غافا بافتشو فيتي فكينياف سين غافا دكاي نم توكو سي غافتا قبين همزان صفة ميغا قبا سين جد صفة ميغا قبا سين جد fakkeenyaaf yoo kaafuu hamzaan kun sifa shan qabaa jennu sifa shan qabaa jennu yookaan afur qaba haa jennu sifa kana akkamiin fidachuu dandeessa sammuu kee keessatti fidachuu akkamiin dandeessa isa sana si fiduu deema jechuudha badhu jechuudha faayidaa jechuun bu'uura yookaan hubachiisa isa jennu afaan oromoo keessatti kitaaba afaan oromoo keessatti hubachiisa jedha. إذا أردت وقفيت استخراج بافة صفات أي حرف وبفديفو صفة ساباسو في دجو دبيت ججو فابدأ أولا جلقب بالهمس همسي دان جلقب فإن وجدته همسي كان يو أغرت فيها قبيسنا كيستي كان صفة لهذا الحرف قبيسنا والبوتي وإلا يوهم سي كيس هنجر ففي ضده فلا إسا كيس جرا أما مال كودغا دركما مال قبچو قبدا قبيلي همسين كيستي ولتي قبمي بيكم برباچسار سفتي همسي قبي ميغا قبا جتي قبي كودان جت جچ قبين سون كيستي ولتي قبم بيكم برباچسار أمس فكينيا همسين قبي ميغا قبا كودان هاجن maaltu walitti qaba fahathahu shaksun sakata jennee walitti qabata haya hamzaan fakkeenyaaf hamzaan isinii baasa ammaas keessa hamzaan sifa maalii qaba sifa meeqa qaba sifa hangana qaba sifa shan qaba jenna hamzaan jalqaba irratti hamsii qabamu hin qabu hamzaan haya hamsii qabaare meenan laalagaa fakkeenyaaf fahathahu shaksun sakata as keessa hin jira hamzaan hin jiru kanaafuu maal keessa jira ree فالان أهم سيدا مال جهري كيس جرا وهو الجهر جهري لكني ثم انتقل إيغانا مو ديمي إلى حروف الشدة قرقوا بشدات ديمي والتوسط قبا أكسم توسطا صفة شداتي بتوسطا فكينيا همزان صفة مالي قبا صفة شدة قبا قبين شدة مال أجري قطين بكت أتكيس همزان جرا إيه جرا تولي قبي برام مو فكينيا ورا
shiddaa hin qabaatin taa fakkeenyaa fudhan taa kana keessa sifa shiddaa keessa ni jira ajid qaxin bakat jira haya yaa fudhan yaa keessa ni jira ajid qaxin bakat hin jiru eegaawoo maaltu keessa jira ree فإن وجدته يو إسا أغرت جتشو شدة في توسط كان في إحداهما تقو إسا لمان قبيسا يو أغرت في إحداهما تقو إسا لمان شدة في توسط كان كيستي ففي صفته فهي إني صفته صفات وإلا يو قبيسا كيستي شدة في توسط أنا قرر ففي ضدي فالله سا كيستي وهو إني مال الرخوة ثم ينتقل إيغانا ديمي إلى الاستعلاء قرأ صفة استعلاء فإن وجدته يو إسا أغرت صفة استعلاء كان فيها قبيسا كيست فهي صفته يسين صفة ساتي وإلا يوم موسي قبيسا كيست صفة استعلاء أرجن ففي ضده فلا يسا كيسجر وهو الاستفال استفالك ثم إلى الإطباق إيقنا قرأ إطباق ديم فإن كان فيها قبيسا كيس يوتا يوجراتي إطباقني فصفته صفة إساتي وإلا ففي ضده يو كان مو نرجن فلا يسا كيس الانفتاح انفتاح ثم إلى الزلاقة يجنا زلاقة وكا إزلاقة فإن وجد يوارقم فيها قبيسا كيسة سفتي زلاقة فصفته صفساتي وإلا يوم موسي قبيسا كيستي إزلاقني نرقمني ففي ضدها فألا سي كيست وهو الإسمات إسمات وإلى هنا أستي يتم رمى للحرف قبيلا 5 صفات سفتشا من المتضاد والرولي فالاك أبو الراجج amma warra walii faallaa qabu akka kanatti ilaallatta jechuu sifa tokkoon hamzaan maal qaba ijoollee hamzaan kun jaharii moo hamsii qaba akkuma amma jedhe haya hamsii keessa ni jira faasa'u shaksuun sakatalaa hin jiru maal qaba ree jaharii qaba haya hamzaan kun rikhwaadha moo bayniyyaadha rikhwaa fi bayniyyaa keessa ni jira yookaan shiddaa moo tawassuxa laa mee sifa shiddaan qaba hamzaan kun ajili qaxiin bakka qaba sifa shiddaati haya hamzaan kun isticlaa moo istifaala sifa isticlaa keessa ni jira qubeen isticlaa meeqa torbani خص ضغط قذ الرجل خص ضغط قذ كيف جرى همزان هنجرو إيشي مال كيف جرى استفالة كيف جرى صفة سدي أرجعني هيا همزان كن انفتاح مو إطباق أفران كيف نجرى صادي ضادي طا ضا هنجرو مال كيف جرى انفتاح آخر جنة إزلاق مو اسمها كيف جرى همزان فر من لب إذا لاقي كذا يجرا إنجر إيش مال كذا يجرا اسمه كذا يجرا شانن كان أكنتي بربادي أرجعتا أجتشو سني غلا جرامتي أكاسان ديم سيتشا باية بريدا باية وانا ما فكراغ باس إنجباتي وچو باتني كناني إنجرو نمني سني غلا جرا الرئيسة من انجرو غلا انجرو يچو آية ثم انتقل أي الرسول ثم انتقل إيغانا نندم إلى الصفات التي ليس لها ضد أما صفة ولي فالا أكسنتي أرغت جيتشو حال سنين أرغتشو دنديس وأنا ما دي بونقبو إنما لكوفني في الأمل ثم انتقل إلى الصفات التي إيغانا نندم غرا صفوان التي ليس لها ضد كم فالان كمني ورفالان كمني وميك جنة تربامتي فإن وجدته يو إسا أغرت في واحدة منها تقو إسي كيسا راتي فهي صفة صفات همزة فرأتار رامتي همزة صفة أرغني كاني وحينئذ يروسا يتم نقوتما للحرف حرفي داف 6 صفات سفتجة يو أس كيسا تقو أرغتي والرفع الله إن كمني كيسا تقو يو أرغتي صفة جهتا ولا ينقص الحرف قبين تقو مو ينرفمو عن 5 صفة شنرة ولا يزيد مو دبل دندو عن 7 تربا أول دبل دندو جد وبين توكو أكولي قلا قوتو قوتوتي صفة شنرة قدين تو
صفة شني قد قبين قبو صفة قبو انجر تربة أوليس انجر وليس هناك بكنة تنجر ما له 7 صفات قبين صفة تربة قبو إلا الراء رامل ومثال ما له 5 فكني ما له 5 قبين سفت شن إساف جرو الفاء فار فهي يسين محموسة همسي رخوة مستفلة منفتحة مزلقة جرك نشنا وما له 6 والنجه قبو الباء بار فهي يسين مجهورة شديدة مستفلة منفتحة مزلقة مقلقلة وما له 7 وان ترب إساف جرو فهي مجهورة متوسطة مستفلة منفتحة مزلقة منحرفة مكررة تكرير يوكا مكررة وقس كانوا مرات قياسا قدر فكين قدر ما لم أذكره وان إسان دبتين على ما ذكرت وان دبت لكان الرت هند ساتو أكسنت لا وعليك سر جرات بحفظ هذه الصفات صفاتك نحفظون على التفصيل المتقدم أكاتن غرغر باسي سيف دبر سكنت لتكون عالما بهذا الفن لتكون عالما بيكا كتاتو بهذا الفن جتشون قوس برنوتكنا والله يرشدك ربي سكجيلج وإليك كن فرد شاهد الصفات رقائفة من الجزرية جزرية نيرة ترى يلبتي نيرة ترى سمرت تراوانا إن شاء الله هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين